الو نعم. الو السلام عليكم. السلام، مرحبا بك. الله يسلمك ابراهيم، واش راك؟ لاباس، صحتك بخير؟ لاباس. الحمد لله. من كي تعيطي لنا؟ الحمد لله. bon ما نقولش اسمي، معليش؟ ماشي مشكل، ما تقوليش، ماشي مشكل. مالا اروحي لنا direct المفيد، هيا احكي لنا، تفضلي. bon نحكي لك l'histoire تاعي. احكي لنا. انا قعدت سنين وانا مخطوبه لواحد. من بعد après avant العرس ب 20 jours. ب 2 jours. 20 jours عيط قال لي خدعتك مع وحده راني معاها ولازم راني لي العرس. الله اكبر. نعم. choc هذا. واش قلت لي ابراهيم؟ قلت لك choc، choc هذا choc. Vraiment ماشي غير choc، دار حاجة ما كناش نستناو فيها كامل على جال وحده. ما يشوفش العشرة تاع 3 سنين، دار حاجة anormale. mais من بعد حب يولي يعيط ويندم وكذا. ومن بعد ما annulيتي العرس وكلش عاود عيط لك؟ نعم. بعد ما annulيتي العرس. Annulيت. وبعد ما بهدلك مع الناس. عرسي c'était prévu هاد الايامات normalement. اه؟ قلت لك عرسي c'était prévu هاد الايامات. وشحال عندها la femme اللي عيط لك؟ وقع عندنا 18 jours. ومن بعد هذيك العائلة تاعك يعني كيفاش كان رد الفعل تاعهم؟ bon كاع décidاو باللي c'est bon خلاص ما نوليش، décidينا نكمل، annulينا كلش بعد ما حوايجي تخيطوا، بعد ما la salle des fêtes تكرات، بعد ما كلش annulيت عرسي وكل واحد. وما عيطيش لدارهم؟ يعني هذا الانسان ما عندوش دارهم، ما عندوش باباه، ما عنده يماه، ما عندوش يماه، ما عيطولوش، ما عيطوش ليماه؟ عيطوا لي دارهم، عيطوا لي كامل، كانوا contre واش داروا لي دارهم، mais خلاص هو بكره مع وحده وقال يحبها وكلش خلاص. انا بحر عليا والمحنه لا. نخسر عليه كلمة واحدة، نقول له تلك ربي وما يسمحش في الدنيا وآخرة ويبقى ذنوبي في رقبتك إلى يوم الدين. الله اكبر، دعوه مقلوبه. حسبي الله ونعم الوكيل فيه، والله ما يربحها، والله ما يشوف الربح، ويسكن في بليده، وان شاء الله يكون يسمع فيا ولا ما يسمع فيا يلحقوا له هذا الخبر. خسر عليه كلمة واحدة، حسبي الله ونعم الوكيل فيه. هذا parce que انا 3 ans خاطبني. 3 ans معك. 3 ans وانا نستنى وانا صابرة معاه وكلش ومنا بعد الحق في la fin يجي 20 jours قبل العرس على جال وحدة او معاها يهضر فيها normal، راني خدعك مع وحدة وهذه وهذه، ويحكي فيها normal، ما عنده لا ضمير لا اخلاق لا حتى حاجة. جات وحدة normal، mais انا اللي تكلخت، انا ندمت. Normalement ça fait longtemps يعني حبست، انا normalement كنت نحبس، mais انا صبرت معاه و fin de compte سمح لي ما طلعش راجل، هذه هي الحكاية. Mais تقصتي بزاف، راني حاس بليك. Grave، ماشي غير قصت، حطمني كاع grave درجات ما كنتش نستنى فيه، واحد ما كان يستنى فيه، لا دارنا لا دارهم لا حتى واحد. Mais نقولوا انا كلمة واحده، ربي وكيلك تخلصها غاليه، هذه هي. وشنو هو الحاجة اللي كي حابة تقوليها للبنات اللي on sait jamais يقدروا يطيحوا في المكان؟ نقول لهم ما تامنوش، ما تامنوش الرجال، والله ما يتامنوا، parce que هذا الانسان انا كان معايا، ما تقدرش t'imaginer كيف كان معايا، يبان باللي انا هي كنت انا هي مرتو انا هي، وما كاش منها، والله ما كاين منها، الرجال ما يتامنوش والله. ماشي كاع، يعني انت طحتي في انسان ماشي valable يعني. كنا نقولوا باللي زعما هذا واحد يحب وحده مليح وكي يتزوجوا يكونوا يعرفوا ويتحبوا، ما كاش منها. هي هي العقلية تاع بكري، يجي تخطبها يماه في الحمام ولا في الدار ولا مانيش عارفه، ويتزوجوا ربي بالك يبارك لهم في هذاك الزواج. هذه هي، انا ضيعت وقتي معاه، هذا من ندمتي، انا ندمت كي ضيعت وقتي معاه، ما يستاهلش. هي بكل صراحة هي ما تندارش. انسان نعم. هي normalement انسان راجل وعليه الكلام، ما يتمسخرش ببنت الناس. كي يبقاو يومين على العرس تاعها يعيط لها يقول لها انا راني مع وحده اخرى، عيشي حياتك، كلش annulé. هي la logique، واحد ما يكذبش، ça se fait pas. يعني هذه ماشي كما يقول لك ماشي يعني ما يش في محلها كاع. ما تندارش، ماشي مليح واحد يحقر، هذه حقره. Oui، على جال وحده، c'est grave، c'est grave. ما نيش يعني عايشه في اللاواقع، مانيش حاب نعيش في الواقع غير باش ما نمرضش. هي d'un côté ربي يحب لك الخير، parce que هي مليح كي جات هكذاك خير ما يتزوج بك وهو ضميره مع وحده اخرى. صح، قالوها لي. قالوها لي. يعيشك جاحي. كامل هذه الهضره، الحمد لله انا انسانه مؤمنة ونامن بالمكتوب، ويجيني ما خير منه parce que نتكلم ما خير منه. هو قالها لي بفمو، قال لي انت ما خير مني. mais انا راني les 3 ans و déjà كثر 3 ans ضيعتهم معاه، على جال الانسان ما يستاهلش، انسان ما عنده والو في مخه، انسان ما عنده لا دين لا اخلاق لا ضمير لا والو. انا هكا شفتو ما يسواش، وندمت على الوقت اللي ضيعته معاه، ونخسر عليه كلمه: ربي وكيلك وحسبي الله ونعم الوكيل فيك، هذا ما كان. دوكا واحد لازم يوسع خاطرو، هادو امور يصراو وكي يصراو c'est pas facile. راكم سمعتوا سيداتي وسادتي، 3 سنين معاه، 3 سنين وهو خاطبها، 3 سنين هو م investi عليها، 3 سنين هو يقول لها باللي كاينه غير هي وراح تكون مرته. يومين قبل العرس عيط لها قال لها: انا ما حنزوج بيك وانا عندي وحده اخرى ومش راح نعيش معاك.